طبعا شيء اكيد رافع علمك خيال بنات الشوايا صقار بنات حمود بن دار الزبل. لك اجمل مليكي قائد 993 عند الميك مخيل على بنات الشوايا شاوية شاوية. إلا انيك اختك على الاندومي راح انيك وشل حال هدومي نايك اختك وعيطية من ايري احلى جندومي لك ابن القحبة. نايك اختك على الطبق ايري بكس اختك بديش بقى شبق يا اجمل قحبة. نايك اختك على السيكارة نايك بكس اختك مسح بكس هالدعارة. نايك انا وشباب نص الحارة نايك اختك الاسمها سارة. الرح انيك اختك دوم الرح انيك من دون هموم الرح انيك اختك وتحشك وقصة توم. لخلي ايري نطي يقوم يتحشك وقص اختك الجدوم. نايك اختك يا اخو المطية يا اخو الشاوية. لخلي ايري نطي يقوم يتحشك وقص اختك الجدوم. نايك اختك يا اخو المطية يا اخو الشاوية. الرح انيك اختك باير الازعر رح انيك خليها من ضربات ايري تزعل. رح انيك اختك على الكاسة كلمة انيك اجيبها لعندي تقول لي بس باصي. نايك اختك في راسي نايك اختك يا اخو الجحشة. انت كلمة بدي اقصك بدي لك اخو جحشة لاني اختك جحشة مالك مياشي. الرح انيك اختك باول يوم العيد الرح انيك وادحش بطيزك في حديد. الرح انيك لك اختك من كسها خليها يطلع حسها نايك اختك من بزها. الرح اكبس اختك اير في المقلوب الرح اخليها من ضربات اير التوب وتصيح يا ايوب لخلي اختك لاير التوب. الرح اخلي اختك عند اير التوب يا اخو القحبة. لخلي كلمة انيك اختك ابزق لك عليه كس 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 كل كل اخو كس يحس كس اختك. ولك حمود ابن دار الزبل ابن دار ايري لانيك اختك يا طنيري يا اخو المنيك. انا كل ما بنيك اختك بفكر هيك انه انا لما بدي انيكها بنيك وحده شاوية، يعني كل قصة فيه له ريحة، قصة له ريحة يا اخو القحبة. نظف اختك على السوا يا اخو المنيوكة، نظفها، نظف لي كلسون اختك يا اخو القحبة. لما بدك تعرض اختك للبيع نظف كسها يا اخو القحبة. على شرف بنات الشوايا عشان بيعونكم شرف.